تمام. 8 تفك هذا المسامير، مسمارين الطوال، مسمار هنا مسمار هنا. قل بسم الله. كده محلول عشان البارح فكفكت فيه كذا. نور الجوال كافي ها، بدل ما اركب لي الكشاف. خلاص كذا سحبنا المسمارين، نقول بسم الله. خلاص هذا الترس تقول حقت ايش؟ الترس من هنا اللي طاح، بعدين ننظف ان شاء الله. الآن نسحب هذا على فوق، بيطلع مع القلب كامل، طلع القلب كامل. الحين نسحب هذا الجلدة، شايفين هذا الجلدة سحبناها. هذه كل القطع بنحطها هنا عشان لا تطيح ولا تحدر، جالسين في نزلة. الآن نبى نفك هذه التيلة، هذا التيلة بنفكه بأي طريقة. والله ما حصلت زردي، كانت معي زردي ما أدري فين راحت، الله يستر عليها. نبدأ نشغل الكشاف. خلاص بدي يصور المعلم محمود. معلمين الناس بسم الله الرحمن الرحيم. نفك هذا والله راح بيتعبني لأنه ما عندي ذاك الزرادية حقت التيل. خلاص جاء التصوير واضح. ايوه خلاص فكينا التيلة. شوف هذه التيلة وهذه الوردة. هذه التيلة نحطها طبعا في الكرتون، نخرج الوردة. هذه الوردة نحطها في الكرتون. هيا شوفوا الفرق بين القديم وبين ما شاء الله تبارك الله. قولوا ما شاء الله وشوفوا الجديد كيف الفحمات مأكولة. شايفين كيف؟ زي الرئة المدخن. ايه الرئة المدخن وغير المدخن. غير مدخن. يا محمود كده. يا رب يا رب تكون سليمة. خلاص كذا الآن نبدأ على قول المهندس. نجيب الخرقة، نحط القطع هنا، واحد وهذا الثاني وهذا الثالث. فكينا خلاص. وهذا الآن شايفين كيف؟ هذا ما بسنفره، لو سنفرته لا لازم تسنفر، لازم يتسنفر، يتنظف، لازم سنفرة ناعمة. خلونا نجيب السنفرة وارجع لكم. هذا لازم يتسنفر. ايش بو هذا كذا جاي ذا؟ اقول لك هذا لازم يتسنفر. شايف كيف عبد الله؟ لازم يتنظف. خليني اروح ادور السنفرة واجيكم، يبغى لي وقت. يلا الآن نبدأ. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هذه سنفرة ناعمة وهذه سنفرة خشنة. نبدأ بسنفرة ناعمة. امسك يا مصور، دام انك جالس فاضي لازم تصور. نقول بسم الله كذا خفيف، مو تضغط عليه بشويش كذا عشان لا يتجرح. ايوه عشان لا يتخدش، اذا تخدش بياكل فحمات بسرعة. بعدين بحفظ المقاطع هذا بنزلها في اليوتيوب ان شاء الله. ان شاء الله. شايف كيف بدأت تلمع؟ ايه الحين خلاص قاعد يصور. حتى هذا جاي يتعلم. تعال سنفرك، تعال تعال سنفرك، تعال تعال تعال. سنفرة بسيطة فقع. شايفين كيف ما شاء الله تبارك الله؟ يقولوا ما شاء الله. كمان يتنظف شوية كمان، يعني الكربون اللي عليه النتار حق الفحمات اللي تروح. الحين وقت الجد، الحين وقت الجد، ما عاد في مزح. نشيل العباغة
هذا كله يتنظف ببخاخ اسيديلكو عشان يشيل الكربون ويشيل الزفر والاشياء هذه. وما عندي طرمبة بنزين منفاخ وبنزين احمر، جايب هذا بداله، هذا البخاخ اللي هو ابو جمل مو ابو المفك، فرقوا، بخاخ ابو جمل في نفس اللون بس اللون يجيك فاتح شويه، هذاك ترى تعبان ما ينفع. يلا نقول بسم الله. اول حاجه ننظف القلب عشان عبال ما يقعد ينشف. يلا يقولون محمود غبي ينظف بهذا. أنا ليش ابدا فيه اول شيء؟ عشان ابغاه ينشف لازم. كان عندي فرشه بس انا ما ادري كان ضيعته، جايب معاه فرش ثاني. لا جايب هذا حصلته. شوف كذا فرشه بلاستيك مو فرشه نحاس، مو نحاس او حديد يجرح، انا ما ابغى شيء يتجرح لان الاشياء هذه حساسه جدا، فلازم فرشه بلاستيك او فرشه اسنان. دحين يطلع لي واحد ميكانيكي يقول لي هذا ما يحتاج تنظف. طيب ما يحتاج تنظف، ابى الوسخ هذه الله يكرمك كلها تخرج. بخاخ اسيديلكو افضل بخاخ للتنظيف. الان دام انه مناديل هذا بيعطونا، شايفين كيف الله يكرمكم الوسخ كيف خارج. رجعوا الفيديو من البدايه وشوفوا الحين. وهذا اللي ينظف، اللي يشيل الزفر حقه، هذا حق اسيديلكو هذا اللي يشيله. بسم الله. نحط لك منديلين كذا تحت عشان تعرفوا قديش الله يكرمكم الوسخ خارج منه. شوفت عينك. تصور هذا زي الغاز. معليش قاع على وجهك ترى. يا عيونك انت. الله يسلمك. لا انا ما عليك. يقول لي لا والله المناديل كان موجود. شايفين كيف؟ وتقول المنديل جاي من اسفل لاقط الوسخ. لا الان نبدا ننشفه. شايفين هذا نقول قبل، قولوا ما شاء الله. شايفين كيف؟ هيا قفل ونرجع بعد. شايفين كيف الوسخ؟ شايفين كيف خارج؟ تقول هذا ليش اهبل قاعد يستخدم بخاخ؟ ترى معلمين ما اشوفهم يستخدموا البخاخ زي التنظيف. خلاص دام انك انت فكيت القطع نظفها، اشتغل بضمير يا اخي. شايفها؟ شوف كيف خارج الوسخ منه بالفرشه. بلاستيك طبعا، ترى هذا مغناطيس ده. ما يدوب الفحمات؟ لا فحمات زي مادة كذا يعني صلبة مادة. ازعجنا جيرانكم ها. شوف زي هذا لازم فرشة ايش اسمه حديد. أخيرة شوف السواد كيف خارج. هيا نقول بسم الله. ما شاء الله تبارك الله. يوم ما ننظف شوف الوسخ كيف تخرج مننا، كيف السواد خارج. باقي لسه ما تنظف مظبوط. بسم الله. شايفين كيف الجزء اللي بخيت كيف ما شاء الله، واللي ما بخيت عليه كيف. شايفين والله كله خوفين ولا يخلص البخاخ عندي.
عشان كذا بنظف أهم شيء الأجزاء الداخلية والخارجية خليها بعدين آخر شيء. معليش يا أخوي قاعد أغسلك، قاعد أروشك معايا. يا جماعة جيت بفك المسمار ده ما انفك، لأن حتى المفك عندي زي وجهي، عشان كذا بخينا بخاخ السديلكو نظفنا. نرجع نكمل مع إنه هذا بيخلص. نضيف آخر شيء، هذا يسمونه الحذاف، دقمة حذاف. نرجع نشحم الدنيا هذه ثاني مرة. أهم شيء لو خلص هذا أجيب البنزين، هذا البنزين بعدين اشتغل عليه. طيب يلا بسم الله نبدأ. أول حاجة نمسح، نبدأ نحط الشحم شوية تشحيمة جوة البوش اللي هنا، شايفين البوش ده نشحمه شويتين. أول حاجة ما شاء الله تبارك الله العلبة كمان جديدة لسه أول فكة لها. حظك يا عبد الله، شوفها هذا شحم فوكس كفي، وهذا زيادة كمان. بسم الله شحمه. بدنا نشحم الحذاف هنا من جوا، هنا شحم الدنيا هذه كلها اللي جوا هنا. كفل كفل خلاص. خلاص بعد ما البصل نقول بسم الله نبدأ نشحم. انتوا عارفين نحب انا العب بالشحم. خلاص يكفي الشحم زي كذا، ونقول بسم الله نسقط شو اسمه التروس. تمام، ونحرك التروس. خلاص لما نحرك تبدأ التروس تجلس في الشحم، نشيله زي كذا. خلاص الشحم اللي جوا هذا خلاص يقعد يزبط نفسه، ونبدأ نمسح ونبدأ نطبق كل شيء. أيوة أول شيء نخلي هذا على جنب. خلاص هذا خلص يروح ينقلب. مشكور ما قصر، شيخ الشحم حتى ماسك فيني. تعال الآن بنجيب التيلة نبى نقفل ده. نقول بسم الله نشبكه هنا كذا، نضغط عليه نحط شوية شحم هنا في الراس كذا، حاجة خفيفة كذا بس. لازم تساعدني عبد الله. حطيت الوردة وهذا القفيص، خلينا نجيبه بالزرادية يا رب اظبط بس. ايوه بديركم ما شاء الله. ايوه لا هذه الاشياء اللي ترفع الضغط.
ايوه خلاص سقط. شايفين؟ ما شاء الله تبارك الله. خلاص كذا الآن نجيب القلب نبدأ نمسحه كمان، كان فيه شوية أي شيء بقايا غاز. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما جلسنا الصاجة طبعا اللي فيه زي المسمار كذا، هذا شايفين ذا، هذا تجلسون على هذا على أي واحد فيهم. خلاص كذا جلسناه، نقول بسم الله، نشبك الماطور كذا. هاي برضو، وهذا الجلد تجيبه كذا، بس ركبه بهذه الطريقة، ثبتوه من هنا نقول بسم الله. خلاص كذا ثابت، هذا راكب جلد راكبه زين. خلاص كذا تمام، نقول بسم الله. تأكد نظفه مظبوط، شوية تشحيمة هنا في النص علشان الترس ذا شوية تشحيمة هنا في النص علشان الترس ذا الحين بدي يصور. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. جلسنا خلاص، وهذا نشبكه هنا. واضح في التصوير كل شيء، كان المسامير الطوال. طبعا المسامير ايش تاخذون كذا بالشحم كذا شوية، تمام. وهذا الثاني كذا شوية. نقول بسم الله ودخل المسمار الثاني، نقول بسم الله ودخل المسمار. وابدأ شد وتساوي. يلا نقول بسم الله، يعطيه شدة، مو هذيك الشدة اللي تقطمه، لا شدة تكفيه كذا خلاص تكفي. ونقول بسم الله، نسقط الصامولة 12. شده المفتاح، لا هذا 13 ايش 12. طلع شكله شوف انتبهوا الاسلاك هذه لا تروح تلتمس هناك مع البودي. خلاص الجو اشتغل. خلاص نفك هذه الصامولة اللي تنشبك فيها سلك البطارية. أول حاجة نغطيها، خلاص هذا ما عاد نحتاج شحم. لا والله نشحم المسامير. فين المسامير اللي أعطيتك أمس؟ جيب المسامير اللي تربطها، ولا قلنا خلاص اسمع خلاص أنا بشحم هذا هنا، ما يحتاج شحم المسامير، بشحم السلف هنا وخلاص. شحم السنون هنا تكفي. خلاص الشحم هذولا، مع انه اغلب المهندسين ما يشحموا. اشحم عشان بكرة النهار يوم ما اجي افكه مو زي امس كيف يدي بغى يتكسر مرات ينفك. نسيت انا كذا جاي، نسيت انه احط الغطاء هنا. نقول بسم الله ونشبك الغطاء، خرج الهواء واشبك الغطاء كذا تمام. هذا اللي يحمي عشان ما يخش شيء. خلاص خلينا نسحب الفرشة تحت السيارة ونرفع. هيا نجيب السلف من هنا ونسفر كذا
ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. شغل مسامير فين يا بالله؟ ناوي لي كتف يدي هنا عندي. شوف الفرشة هنا من هنا. شوف من هنا. شوف هنا ناوي لي مسمارين. المسمار الثاني نقول بسم الله. سقط مسمار. نبدأ نشد. مشكلة والله لو انه في حفرة كان ارجل. انت واقف. وانت واقف افضل منك، انت منسدح تحت. جلده قفل عليه هنا. جلده نقفل عليه هنا. هذا نقفله كذا، نجيب مفتاح 12 نقفل الصامولة. بسم الله نشد السلك اللي جاي من البطارية على طول. تمام. نفتح. طبعا البطارية مفصولة، أنا قاعد أشتغل البطارية مفصولة. خلاص شدينا. نحط الجلدة هذه نغطي الغطاء. أهم شيء الجلدة. أي أهم شيء تتغطى. خلاص كذا تغطت. الآن كذا انتهينا من تحت السيارة. نقول بسم الله ونخرج. الحمد لله على السلامة. البطارية وندق السلك بإذن الله. أنت فكر أنا خوف ما في خوف. الله الكريم. حبيبي نسيت السلك. تعال. في السلك الصغير هنا، شايفين هنا فيش؟ لا تعال. هذا نسيت انه اشوفه. يقول بسم الله الرحمن الرحيم. فينه؟ هنا مكان جوا. وانا اقول ايش بالسيارة ما هذا تشتغل. بسم الله. ماشي بعد. يا ده انت جننت. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. الله تبارك الله. قول ما شاء الله انت وياه. ما شاء الله. ما شاء الله. سيارة ابوك الله يرحمها فيها بوسة. ليش ما اعطيها بوسة؟ الله يعطيك العافية. اي الله يعافيك. ها فكر انا خوف. فين الفحمة؟ تدرون يا شباب هذه المشكلة اللي كانت. شايف الفحمات كيف تاكلت؟ هذا ايش اللي عدمها انا ما ادري. استغرب. ايوه شوف التصوير كيف جاي. شوف الفحمة كيف ماكولة. هذه وهذه لسه باقية فيها. اما هذا الثنتين اللي تاكلت زيادة. هذا السبب. قطعة هذه ب7 ريال. ما شاء الله تبارك الله. نشكركم على حسن متابعتكم تصبحوا على خير.